السلام عليكم يا اغلى واحلى متابعين، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناه. اليوم ان شاء الله جوله في ايكيا زناتة، دايرين دي صولد غزالين. الناس اللي مهتمين وباغيين يستافدوا يصارعوا، حيت لي صولد بداو في 12 ماي وغيساليو في 22 جوان. وكيف كتشوفوا ليسباس اللي حدا ايكيا راه خدموا عليه، داروا دي باركينغ هكا كبارين، داروا اوركسترا فريمون كبيره، شاده واحد ليسباس كبير فيها لي بوسيت، فيها الحويجات، فيها الالعاب، كاينه الكترو بلانيت وكاين ماكدو. الناس هكا اللي كيخرجوا اون فامي مع وليداتهم بحالي، منين يساليو لو تور ديالهم في ايكيا ويساليو التقضيه ديالهم، ممكن يديو وليداتهم وياكلوا ويرتاحوا هكا ويلعبوا في ماكدو. الناس اللي اول مره كتشوف لا فيديو ديالي ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد كنحطو في القناه. الناس القدام مرحبا بكم والف مرحبا داركم. ما تبخلوش عليا بلي كومونتير زوينه ديالكم ولي لايك ديالكم، ونبداو على بركه الله. دخله دايرين هاد لو ليب 2929 فيه 6 ديال المجوره مع بلاكار ب 2249 حتى هو مصولدي. ابري كاينين هاد لي طابي هادو معروفين هيدورات في البيض هكا، ثمنهم صراحه الله مناسب 79 درهم، رخاص على اللي كيجيب مرجان ولا كاليتي في البنورد. بالنسبه لهاد ليسباس صورته لكم باش تشوفوا هذيك لا كولور ديال الغوج بريك اللي دايرين في الحيط، ومع هاد الديكورات هادو ديال الدوم ومع الزربيه حتى هي ديال الدوم، واحد الميلونج غزال صراحه الله. ايكيا تفل زوينه من كتجيو ليها، ماشي بالضروري تشريو، من كتاخدوا افكار زوينه كيفاش تماغيو لي كولور اللي خارجين جداد، صراحه الله كتاخدوا افكار. هاد لي كادر دايرين 89 درهم. كاينين هاد لي طابل هادو طابل سيجو يعني كيتسدوا على شكل مقص، ما كياخذوش ليسباس ولا بغيتو تحيدوهم، دايرين 799 درهم، شويه قاربين في الثمن ولكن غزالين كيبانوا بحال النحاس. كويزين دايرين حرف الدخله، يعني ماشي بشي اللي دايرين فيها الكوزينات، يمكن حيت جديده دايرين فيها هاد لو بلان دو طرافاي هكا اف بوا، صراحه الله زوين كيف كتشوفوا، ودايرينها بكولور بوردو مع النوار، واحد الميلونج زوين والليفيا هكا في النوار، صراحه الله عجباتني. هكا كيعطيوكم افكار صراحه زوينين كيف كتشوفوا. شوفوا البلان دو طرافاي كيحمق. كاينين هاد لي كوسان ديكوراتيف اللي ممكن تحطوهم هكا فوق دي كانابي ولا فوق لو لي، فيهم لي كور هكا في البيض والكحل ب 59 درهم. وكاين هذا بحال كاش ديروا على لي كانابي ولا لي لي ب 225 درهم. وكاين هاد البلاكار هنا حاطينه على شكل بوفي، ممكن تستعملوه بزاف د الحوايج، الثمن ديالو 1050 درهم. انا جاني زوين صراحه، براتيك، ممكن ديروا فيه حويجات الوليدات الصغار اولا هكا تستعملوه بوفي ولا بلاكار للصباب، صراحه زوين وفيه لي زيتاجير يهزو. وهاد لي بواط دو رونجمون حتى هما مصولدين، كانوا ب 49 ولا ب 36 درهم. كيف كتشوفوا زوينين كينفعوا، ممكن تجمعوا فيهم ملابس الداخليات، قشرات، لي لونورس الوليدات، المهم بزاف الاستعمالات عندهم. وكاينين هاد البوفات هكا بالدوم، صراحه الله غاليين 600 درهم، ولكن ممكن تاخذوا فكره وتصاوبوهم عند مال الكساب ولا شي حاجه. المهم ناخذوا افكار، الحاجه اللي كتكون شي شويه هكا البري ديالها اكزاجيري، نحاولوا ناخذوا الفكره ونديوها لشي حد اخر يصاوب علينا. كاين هذاك الورد هكا اللي كيجي مدلي، كيجي زوين صراحه، ديكوري ب 59 درهم، ولي بو دايرين 15 درهم. هنا كاين البرودوي باش كنمسحوا الكوير، يعني لي كانابي تاع الدولي الناموسيه زوين 129 درهم. وهنا الترموسات اللي داروا ضجه مع دوك القصريات اللي في اللون النحاس، صراحه الله كلشي مصولدي. الترموسات 225 درهم. وهاد القصريات هكا اللي كيجيو دوغي كيف كتشوفوا كانوا ب 199 ولا ب 149. هنا البلاصه ديال لي طابل باش ولي طابل هكا اللي ممكن ديروهم في لي كوان، بزاف ديال لي زارتيكل اللي منزلين ليهم في الثمن ديالهم كيف كتشوفوا. كاينه هاد الطبيله هادي كبيره، راه في التصوير ما كتبانش حيت هي راه كبيره. وكاينين هادو اللي معروفين ديال ايكيا والاثمنه ديالهم راه مناسبه 189. كاينين هادو شويه اللي كيكونوا صغار 110، كاينين 99. المهم كاينين بزاف د الاثمنه، كله على حسب الجهد ديالو وشنو باغي. وراه لا كاليتي ديال الخشب باش كتخدم ايكيا زوينه، قد ما كان الثمن طالع قد ما كيكون بوا ماسيف، يعني كتكون لا كاليتي مزيانه ديال الخشب.
كاينين هاد لي زيطاجير اللي كينفعو فريمون سولدين دايرين غير 29 درهم، كتلصقوهم بهاد البيكيات تقريبا كيديروا 5 ولا 6 دراهم الوحده. المهم رخاصين، كاين لارج شوا في لي زيطاجير يعني على حسب شنو بغيتو، والاثمنه كتختلف على حسب لا كاليتي. وانا مون كود كار هما هادو، واحد في لارجونتي واحد في الابيض. اللي في لارجونتي 179 واللي في الابيض 129. وهذا اللي فيه دو نيفو هكا في الغوج داير 379 وي. المهم كاين لارج شوا. هاد ليطاجير البيضاء الكبيره كانت 169 ولات 125، راه فريمون كبيره، مصولدين غير اللون الابيض. وهاد الصغيورين اللي في اللون الابيض 59 واللي في النوار 75. هاد ليطاجير اللي فيه 4 ديال لي كاز ب 349، وكاين هذا اللي كبير ب 549. كيف كتشوفوا كبير فيه 8 ديال لي كاز، كينفع هكا في الغونجمون، حويجات لي بيبي، في هكا بحال بيبليوتيك نديرو فيها الكتوبه. مهم زوين. وكاينين هاد لي بلاكار حتى هما بدي كولور هكا غزالين اللي خارجين دابا طوندونس. هذاك اللي بوغدون سولدي وهذا لا، وهذا عجبني لا كاليتي ديال الخشب ديالو غزاله، كيبان خشب طبيعي، ما عنده لا بيبان لا والو، مي زوين كيحمق. 1729. كاين لارج شوا ديال لي بلاكار على حسب شنو نتوما محتاجين، ممكن تزيدوهم في لا كويزين في الدخله ديال الدار، المهم على حسب لو بوزوان ديالكم. وكاين هذا اللي معروف كان ب 1355 ولا ب 999، فيه دي زيطاجير بزاج. هذه واحد لا سالا مونجي هنا بوحدها دايره 599 طبله، ولا بغيتيها بالكراسه 1015 درهم. وهادو الكريسات شاز بيبي يعني ديال الدراري الصغار، فيهم بزاف الاشكال والاثمنه كتختلف على حسب كل كرسي وشحال داير. وهادو هما الكراسي اللي كيمشيو مع سالا مونجي. وهاد 489 ديال الكراسه الاخرين اللي كيمشيو كل واحد بوحدو. كاينه هاد لا طابل حتى هي مصولديه ديال سالا مونجي ب 1729، نقصوا فيها، ممكن تاخذوها راه كبيره وتاخذوا الكراسه اللي يعجبوكم يعني على حسب الذوق ديالكم. كاينه هاد اللعيبه غزاله ديال الخشب اللي كتبريزونطيو فيها وميم طون كادور، دايره غير 119 درهم. وهادو الطبيلات اللي ما كيشدوش لنا لاسباس في الكوزينه، الناس اللي عندهم الضيق راه معروفين، دايرين 399. كاينه في الابيض وكاينه في النوار كتسدوا. هذا غربال ديال لينوكس راه معروف براتيك في الخدمه، كيدير 45 درهم. وهاد التويشيه زوينه، ملي كتكون الحاجه شاط لينا في البلاستيكه ديالها كنركبوا ليها هادي، منها كنسدوها ومنها الا بغينا نحلو يعني نكبوا هذاك الشيء اللي لداخل كيجينا بحال كنكبوه شي قريعه. كيف كتشوفوا كدير بحال راه عندها الراس بحال القريعه. وهذه ديال البيض المسلوق كنقطعوا بها البيض المسلوق داير 17 درهم ونص. وهاد الشبيكه غنيه عن التعريف، كنحطوها في لافابو، كيطوالوا ليها اليديات على حساب العرض ديال لافابو. هادو قطاعات دايرين 36 درهم عوض 49 درهم 3 بياس. وهذه زوينه منظمه، ممكن ديروها في ليطاجير عندكم ديال البلاكار ولا فوق البوتاجي، دايره 55 درهم. هاد اللعيبات باش كنخلطو دايرين هما 5 ب 59 درهم، مي حاطين غير 3 سي سيغ غيكونوا غالطين. كاينه هاد لا كويزين عاوتاني بشكل اخر، الناس اللي بغاو ياخذوا افكار اكيابه زوينه كتعطيكم كيفاش تنظموا المساحه واخا تكون صغيره. وكاينين هاد لي بلاطو مع الكيسان د الماء، 6 د الكيسان د الماء ب 89 درهم، كيسان كبار. وبلاطو حتى هو راه كبير، غير تصور ما عطيش حقه، هكا في الميطال بيض ديال 79 درهم. وهاد لا كويزين تراديسيونيل كيف كتشوفوا مع داك الزليج هكا بلدي والرخامه في النوار، صراحه الله زوينه واخا كتبان شويه كلاسيك. انا هاد لاستيوس اللي عجبني، يعني ممكن تزيدوا بلاصه اخرى فين اونكاستريو لا ماشين لافي وتحطوا حداها هكا اي حاجه ليكيد باش كتصبنوا ولا اي حاجه. هنا كاينه هاد القريعه فين كنجمعوا مثلا القضيه ديالنا لي بات العدس اللوبيا، هذه راه الكبيره دايره 49 درهم. وهاد لي بلونش ديال الخشب اللي كنقطعوا فوقهم ولا كنبريزونطيو فوقهم زوينين، عندهم لارج شوا في ايكيا، هادو دايرين 129 درهم، صراحه زوينين. كيختلف الخشب، كيبان خشب ناتورال وكيختلف من بلونش لبلونش.
وها هي حاطينها هنايا فوق لو بلون دو طرافاي. صراحه الله جات زوينه. هنا كاين موديل اخر ديال لا كويزين كيف كتشوفوا لي في بوا ديالو اللي في لي بلاكار شويه لونه مفتوح، لو بلون دو طرافاي في الابيض مع هاد الزليج بحال هكا في الشويبي. راكم شفتوا لو بري ديالها، مي راه لو بري ديالها كامله يعني بكلشي ليها. صراحه الله زوينه، فيها بلاكار كبير اونكاستري الثلاجه وكلشي. ولاستيوس لي زوين في ايكيا كيعلموا كيفاش تنظم لي بلاكار ديال لا كويزين. بحال هنا ممكن ديروا هكا القريعه العطريه القريعه الزيت، ولو كوان تستغلوه لو ماكسيموم. شوفوا الباب كيتسنى، وهاد اللعيبه باش تجروا اي حاجه فاسيلمون. كيف كتشوفوا زيدين حتى هما لاسباس ديال لا ماشين لافي بوحدها مع البلاكار فين غادي تجمعوا اي حاجه، مثلا الباني ديال الحويجات المسخين هكا لاسبيراتور. هذه بالطبيعه علاش كنصلحوا يعني افكار زوينه. عندهم بزاف الموديلات ديال لي كويزين يعني اللي كتشوفوهم وكتستافدوا منهم. وهنا كاين هاد لونسومبل غزال 24 بياس، يعني 6 ديال الفرشيطات و6 د المواس والمعلقات الصغار والكبار ب 129 درهم. صراحه زوينين. وعاوتاني بحال هادو الناس اللي عندهم الضيق ولا بغاو يزيدوا واحد المورسو هكا في لو بلون دو طرافاي ديالهم، كاينين بحال هادو كيمشيو واجدين مع لي تيغواغ هكا كتشوفوا كبار، يعني هزو الطناجر الكبار راه فريمون كبار. كاينه هاد المنظمه هادي ديال القراعي دايره 99 درهم، يعني كتنظموا فيها هكا القريعات ديالكم الماء مناضه عصير. وهاد القريعات الصغيورين تستعملوهم للزيت ولا العصير ب 19 درهم. كاينه هادي معروفه، انا بالنسبه ليا كنجمع فيها الساشيات في البالكون ملصقه في الحيط. كاينين هاد البلاطويات الصغيورين حتى هما زوينين، كيركبوا هكا في سيبوغا ديالهم كتفيكسا في الحيط، ممكن تبريزونطيو فيها بزاف د الحوايج. وهذه ممكن يفتشوا فيها الدسر ولكن الثمن ديالها شويه زايد بزاف. وكاين هادو حتى هما ب 500 درهم، ممكن يستفوا فيهم الدسر ديالنا ولا المهم كل وكيفاش كيشوف الحاجه كيفاش غيستغلها. كاينين هادو اللي كيتفيكساو في الحيط دوك العصيات، كاينين يعني بالشكل ديال الخشب، وكاينين هكا اللي في النوار، ودخلوا حتى الجديد كيف كتشوفوا هادو شبيكات زوينين. كلشي مثلا من تاخدوها في النوار كيمشيو لي زاكسيسوار في النوار، والجديد هو هذا اللي دخلوه في الدوغي. لي زاكسيسوار حتى هما كيمشيو في الدوغي. كيف كتشوفوا العصا دايره 129 درهم. ما عرفت صراحه الله على كاليتي ديالها كيف دايره، ما مجرباهمش، مي هادو جابوهم جداد كيمشيو كاع لي زاكسيسوار. هذا 119 درهم بداك الحامل ديالو. هاد الشبيكه حتى هي كمنظمه. كاينه هاد المنظمه ديال المجوره على حساب بحال هذه الصغيره دايره 21 درهم، ولا كان مجر كبير كاينه الكبيره دايره 35 درهم اللي نضموا فيها هكا المعالق الفراش تادوك باش كنخلطوا الخشب. كاين هذا اللي كيحافظ لنا على البلاكار وعلى المجوره داير 39 درهم، وهاد جوج المقوسه دايرين 29 درهم. هنايا هاد المكتب زوين صراحه الله، هذا مكتب ديال 349 درهم بلا كرسي بيان سور. وهاد لولي حتى هو زوين، هنا دخلنا الخطه ديال الناموسيات. وهذا لولي كومبلي ب 899. كاين هاد المرايه عجباتني اونكادريه هكا في الطوغي ب 199 درهم. صراحه زوينه راه كبيره. كاين هاد لو باك يعني فيه لي كومود و دو شوفي صراحه زوين. كيف كتشوفوا هكا لون الخشب 3395 كومبلي، هذه ميزه. وكاين عاوتاني هذا البلاكار اللي عجبني داير 1445 درهم، زوين. جو البيبان ديالو هكا بالزاج راه فريمون كبير، فيه بزاف ديال لي نيفو يعني بزاف ديال لي زيطاج. صراحه الله حمقني بالنسبه لي بيبي ولا هكا تبريزونطيو فيه الماعن ديال الضياف. وكاينين هادو معروفين ديال الصبابط بالبلاستيك، كاينين في النوار كيف كتشوفوا كيتباعوا جوج يعني واحد فوق واحد. هنا زادين جوج ديال لي بلاكار عطاو شكل زوين، كاينين في الكحل وكاينين في البيض. وبغيت نوريكم هاد الكوان كيفاش مصايبينو ديال الدراري الصغار، دايرين هاد الكادرات هكا بالخشب، ممكن ديروهم بالكبس. صراحه زوينه الفكره.
وهاد اللولي عاوتاني زوين في الابيض داير 1475 مصولدينو كان ب 1795. صراحه زوين وجا هكا في الابيض سامبل. الناس اللي كيبغيو لا سامبليسيتي هذا راه زوين. وكاين هذا بالفيغ فورجي 1595 لا غلا على مسكين صراحه زوين ولو شارم ديالو بوحدو. المهم كاين لارج شوا في هادشي ديال ليلي وبزاف ديال لي زارتيكل مصولدين يعني داكشي زوين. شوفوا هاد لا شامبر كيف جات مدخلين فيها الموطارد هذاك البابيي بان تيت دولي صراحه زوينه داير 5551. كاين هاد لولي هذا داير 699 وهذه الماطله ديالو عندهم لي ماطله واعرين 799 درهم. هاد لولي بحالو واخداه لولدي انا واخداه في البيض صراحه لا كاليتي ديالو زوينه وثقيل والخشب باش مصاوب زوين. المجوره كيف كتشوفوا راهم كبار كيهزوا بزاف صراحه ما ندمتش عليه زوين. هنا دايرينو في الكغي وانا واخداه في البيض صراحه زوين دايرين ليه 2995. كاينه هاد المنظمه فاش كتعلقوا حويجاتكم ممكن تخشيوها وسط البلاكارت العلاقه الناس اللي كيكون عندهم مشكل الميديتي. وكاين لاغ شوفوا كيف كتشوفوا عاوتاني في لي بلاكار. كاينه هادي بحال كومود بحال زوينه ممكن ديروها يعني حتى في الدخله يعني في الدخله ديال الدار. كاين هاد البلاكار فيه 3 البيبان زوين حتى هو عندي بحالو داير 1495. هذا حتى هو غزال في بلاصه العلاقه ممكن ديروه في الدخله تعلقوا فيها كنبات ديالكم سكانكم وهكا فيها 4 المجوره كبار ممكن ديروه في بيت النعاس بيت الدراري عنده بزاف الاستعمالات صراحه زوين. وهنا كاينين هاد المجوره اللي معروفين هذا راه مصولدي 675 كان ب 1295 راه فيه المجوره كبار زوين صراحه. وكاين عاوتاني هذا حتى هو مصولدي فيه 5 المجوره كيف كتشوفوا مجوره غارقين ممكن ديروه في المكتبه تجمعوا فيه هكا الكتب ديالكم ممكن دير 729 عوض 899. وكاين عاوتاني هاد المجوره ميم مصولدين غير هاد اللون هذا اللي بحال العكري ولا بوردو حتى هو راه فيه المجوره كبارين وكيبقى ب 935 عوض 1095. وهنا كوطي اللي كيحمقني هما لي بلاكار ديال الصبابط يعني بشكال يعني بزاف ولكن ما كيصولديو فيه والو. محمقني واحد البلاكار والو ما عمرهم ما بغاو يصولديوه ديري لارج شويه ديال لي بلاكار كيف كتشوفوا يعني بزاف ولكن بزاف ما كيصولديوش بزاف. هاد الكوطي هذا ما كيصولديوش دايرين دي بري كيشترو 1300 1500. كاين حبيت اللي كيكونوا فيهم 2 بياس هما اللي كيكونوا بديك 300 399. هذا هو اللي محمقني داير 1295 ما عمرهم كينباو لنا حلات اكيه هو نفس الثمن. كيف كتشوفوا كاين لاغ جوجوا وهنا غندوزو كوطي اللي فيه لي مينوكس ديال الدراري الصغار وهذا هادو بوحدهم اللي مصولدين داكشي الاخر ما مصولديش دايرين 149 درهم. هادوك اللي وريتكم في لا فيديو الاول صافي. وهنايا كتاخدوا افكار كيفاش تصايبوا لا شومبر ديال وليداتكم الالوان كيفاش تدمجوا لا كان عندكم والدوبن صراحه كتاخدوا افكار زوينين. هنا كنوريكم المنتوجات اللي كاينين كيف شفتوا هنايا دايرين اللي في البياض واللي في الغوز بلاكار بياض بلاكار غوز يعني حتى في لا بانتور د الحيط يعني كتاخدوا افكار صراحه ايكيا هادشي باش زوينه كتاخدوا منها بزاف ديال الافكار. كاين هاد البانيي زوين صراحه تجمعوا فيه الالعاب د وليداتكم الحويجات هكا اللي كيكونوا موسخين انا واخدها ب 89 درهم. وكاين هاد لولي سامبل هكا في اللون د الخشب داير 599 درهم فيه داك الباغيير في جنب واحد. وكاين هذا ب 999 اللي في البيض فيه لا باغيير من جوج جناب هكا باش البيبي لا نعس الوليد ما يطيحش داير 999 درهم. وكاينين هادو هكا اللي عندهم هاد البياسه غير كتشريوها بوحدها دايره 199 درهم كتلصقوها في الدولي. هاد اللولي راه كيكبر وكيصغر ودايرين دي برومو عاوتاني حتى في لي هوس كويت راه غير لا هوس لا كويت بوحدها ولا هوس بوحدها هادو دايرين 199 درهم اللي فيهم لي ديناصور كيف
كتشوفوا راه زوينين. وهاد المخدات نيت واخده منهم الوليدي دايرين 119 درهم، كيبقاو في نفس العماره ديالهم ما كيهبطوش. كاينين عاوتاني هاد المخدات هادو 116 كانوا ب 189 ولاو ب 115. المهم عندهم لارش جوا في لي هوس ديال لي كوات بالشكيلات ديال الوليدات الصغار، اي حاجه. هنايا كاينين لي طابي، حتى لي طابي دايرين بزاف ديال لي طابي اللي مسولدين. انا غنوريهم لكم. هادو دايرين 500 درهم، وهادو دايرين 300 يعني 299 درهم. كاينين اللي كيجيو هكا طوال، كاينين اللي كيجيو دايرين، وكاينين القياسات على حسب نتوما شنو محتاجين. هذا قياس شويه صغير داير 145 درهم. هذه هي اللي مسولديه عوض، شفتوها راه كتجي دايره عوض 299 درهم، كتبقى ب 195 درهم. ولكن راه ما كتجيش طويله، كتجي الشكل ديالها داير. وهنا غادي ندوزو لي لامب دو طابل اللي ممكن ديروهم فوق البيرو، يعني حدا فوق لا شوفي، حدا الراس ديال وليداتنا هكا نفيكسيوهم في الحيط، كيعطيو هذاك الضو الخافت. المهم كاين لاك جوجوا كيف كتشوفوا على شكل قلم كره بزاف. المهم هذا الشكل وريضه ايطوال، راه كتشوفوا لي بريم افيشين. كاين هاد البلاكار اللي كيحمق ب 1747 مسولدي عوض 1978. اليديات كيف كتشوفوا هكا كيجيو فيهم دوك القبيطات هكا ديال الخشب، فريمون كبير غارق. الناس اللي هكا كيوجدوا لي بيبي ديالهم الله يفكهم على خير، بغاو شي بلاكار صغير اللي يحطوا معاهم في البيت، هذا راه زوين. وكاين هاد اللولي ديال فوق حتى هو بالحديد بحال لا كولور غزال كيحمق. هاد اللي ديال ايكيا اللي كيكونوا على هاد الشكل راه كيكبروا كيصغروا، صراحه زوين. وعاوتاني كاين هاد اللولي ديال لي بيبي زوين، كاين هذا وكاين هذا اللي كيجي لي انا الثمن ديالو معقول زوين ب 149 درهم. وكاينه هاد لاكومود ولا المهم هادي اللي كنبدلو عليها على لي بيبي، حتى هي راه مسولدينها دايره 1229 درهم. وكاينين عاوتاني هاد لي هوس كوات هادو اللي مسولدين دايرين 149 درهم. راه ماشي هادو اللي متوقعين ولا فيهم هاد لي فواتور، وهذا اللي مسولدي هو هذا اللي فيه لي غيور كيف كتشوفوا هاكا 149 درهم. اللي جاو فيه لي غيور بالطول هو اللي مسولدي، الاخرين راه 199 درهم. وكاين عاوتاني هاد الطبيله فوقاش كنبدلو كنحطو الطابيه اللي كنبدلو فوقها. كاين في جوج لوينات الناس اللي عندهم التوام زوينه صراحه. ومسولدين في هاد لا كويزين هادي كيحماقوا عليها البنيتات الصغار، عوض 899 675 اللي بغات تفرح بنتها. هاد لي نونوس حتى هما مسولدين 55 درهم. وهنا عاوتاني لي طابي ديال البيوتا ديال الدراري الصغار، صراحه الله كاينين شي وحدين زوينين يعني كبار وبثمن معقول، بحال هذيك اللي دايره 375 درهم، صراحه زوينه. كيف كتشوفوا لي كولور زوينين، يعني ما كيبانوش ديال لي بيبي الصغار، يعني داك لاج ديال 12 عام 14 كيبغيو شي حاجه بحال هكا. شوفوا هذه راه كبيره ب 375 درهم، صراحه زوينه. المهم كاين لاج جوج واحد هادشي ديال لي طابي. غنخليكم مع شويه د الموسيقى ونتلاقاو.
وهنا رجعت لكم مع هاد لي فيوز الكبار اللي ممكن ديروهم في شي كليسه بين لي كانابي ولا كاينه في لارجونتي والدوغي. صراحه كانوا ب 400 درهم ولا ب 300 درهم كيحمقوا. كاين عاوتاني هاد الطريه الكبيره معروفه ديال ايكيا في البيض مصولدين غير اللي في البيض كتبقى ب 415 اللي بيضه من برا ومن الداخل. اما اللي من الداخل في لارجونتي ولا في الدوغي راه كتبقى بنفس الثمن. وهنا الزرابي كاينين هميزات كيحمقوا. شوفوا هاد الزربيه راه فيها متر 80 الى 133 كيف كتشوفوا كتحمق. وكاين عاوتاني هاد الهيدورات 79. المهم كوطه ديال الزرابي راه كيحمق هادو 749. كاين لاغ شوا وكلشي باثمنه زوينين انا عجبوني. هادي متر 60 على 2.35 كتبقى ب 749. صراحه كاينين شكيلات فيهم كيحمقوا. هانتوما كتشوفوا انا حمقاتني هذه عجباتني كندور ورجع ليها زوينه صراحه. وحتى العبارات كبار يعني ماشي داكشي صغير. المهم هنايا الكوت اللي فيه الزرابي غتلقاو فيه ميزات كيحمقوا. شوفوا هذه غير ب 499. الوليدات اللي كتكون عندهم حساسيه وهذا هادو راه زوينين ليهم. كاينه في موطار كاينه في هذا في الغوج بغيك يعني كاينه في بزاف ديال الالوان. كتشوفوا راه عبار كبير متر 60 على 2.33. كاين عاوتاني هذه ب 525. كاين هادو ديال الدوم اللي كيحمقوا غاليين هما اللي خارجين دابا طوندونس ولكن دايرين 1499 يعني تقريبا 1500. كاينين فيهم شكيلات فهادو ديال الدوم يعني على حسب الذوق كل واحد شنو يبغي. كيجيو حتى هما بلو شارم ديالهم زوين. وكاينه هذه في النوار كبيره ب 399 درهم صراحه زوينه ب 499 درهم ديالها. وهذه اللي كيكونوا هكا كاليش دايره 995 درهم. المهم شوفوا الزرابي كيحمقوا وحده تمسك في الاخرى. العبارات كاينين الكبار كاينين الصغار الاشكال كيختلفوا من وحده لوحده. صراحه كاينين هميزات في الكوطه ديال الزرابي. وكاين هذا الشكل هذا اللي كيجي هكا خفيف كيف كتشوفوا ما عرفت كاع كيفاش الشكل ديالو داير بحال هذوك الجدال بالثقال ديال الصوف دايرين 179 درهم وساهلين. هادو ممكن وقيله تسبنوا غير في لا ماشين. وكاينين هادو اللي كيكونوا شويه زايدين في الثمن. المهم الزرابي راه كاين لاغ شوا. وكاينين هاد لي كادغ ب 35 درهم راهم مصولدينهم. وهاد المرايه حتى هي مصولديه 335 عوض 450. هذا بورت فوتو يعني ممكن تلصقوه في الدخله ديال الدار في الباب تحطوا فيه لي فوتو ديالكم ولا شي طابلوات شي ديكورات. المهم كتبقى الفكره على حسابكم ديال 125. وكاينين هاد الساعات حتى هما دايرين 69 درهم. هادو اللي في البيت ها هما اللي دايرين 69 درهم عوض 85. كاينه هاد بحال باجور ولا المهم دايره 85 درهم ديروا فيها هكا شميعه وتحطوها في لونطري. هاد الوريدات المعروفين 6 دراهم ونص مع الفاز حتى هو. كاين عاوتاني هاد الفاز. المهم هنا دخلنا للبلاصه اللي فيها لي فاز. هادو هميزات كيشعلوا بالضوء. هادو راه فيه واحد اللعيبه لتحت كديروها طاق كتشعل بالضوء كيعطيو واحد الديكور غزال الصراحه. وثمنهم مناسب داير 39 درهم. مصاوب ديال فيهم نيت. كاينين جوج شكيلات وكاينين الكبار والصغار اللي بغيتو. ايوا 69 39.
هنايا في الخرجه لقيت هاد القريعات هادو صغيورين دايرين 26 درهم، الصغار ديال هادوك اللي وريتكم ب 35 في لا فيديو. وهكا غتكون النهايه ديال الجوله ديالنا في ايكيا. نتمنى تكون عجباتكم الجوله وعجبكم الفيديو، وما تبخلوش عليا بلي لايك وبلي كومونتير زوينه ديالكم. الناس اللي باقي ما اشتركوش في القناه يضغطوا على زر الاشتراك ويفعلوا الجرس هكا باش يوصلكم كل جديد كنحطو في القناه. هذه هي اوركسترا اللي قلت لكم، كتجي هكا كبيره، وحدها الكترو بلانيت وحدها ماكدو. وهكا غنكون وصلنا لنهايه الفيديو. شكرا على التتبع ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله. والله يخليكم ليا، الله يخطيكم عليا.